السلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة واموركم مزيان كيف دائما. اليوم ندير معكم واحد الرفيسه، الصراحة درناها للغدا، كتجي زوينة. واخا يعني ماشي بديت معكم المقادير من الاول، ولكن كنت نصور معكم هاد الغديوه هادي. صافي هنا راه غادي نسكيو. هنا درنا هاد الرفيسه هادي للغدا بواحد الدجاج بلدي، صراحة كتجي رائعة بدجاج بلدي، وبالاخص في هذا البرد هذا، يعني دوا البرد صراحة. يعني ما شهيتكم فيها واحد الرفيسه بالدجاج بلدي كتجي روعه. فهنا راه غادي نديروها للغدا، وشاركت معكم هاد الغديوه ديال اليوم. فانا دائما اول حاجة كنشد الدجاج هو الاول، كنرقدو دائما في واحد التوابل. فانا كنستعمل صراحة المساخن، كنديرهم في الرفيسه. كاين بعض الناس ما كيستعملوش المساخن، ولكن الرفيسه هي المساخن في هذا البرد. فانا غادي ندير واحد شوية ديال المساخن، شوية ديال السكينجبير، الخرقوم، هذاك الدامه ديال الزعفران، وغادي ندير السمن البلدي والبزار، وغادي نرقد داك الدجاج. يعني كنا مرقدينه بالليل، في الليل رقدناه، وبالاخص هو بلدي. يعني راه جات الرفيسه ما نعاودش لكم، واحد الطعم واحد المذاق يعني واعر البرد. صافي هنايا راه من بعد الصباح صافي جبت الدجاج من الثلاجة ودرتو في هاد الطنجره، يعني شحرتو بلا زيت، غير واحد شوية ديال الماء. كيف شفتوا معايا الماء تيكون طايب غليان، وبديت كنشحر. صافي بديت كنشحر هاد الدجاج بهاد الطريقة، كنشحرو مزيان مزيان حتى كيدخل ليه داك التوابل اللي كان déjà هو مرقاد فيها. صافي هنايا ملي غادي يتشحر ليا مزيان هكايا وتدخلوا التوابل، غادي نمرق عليه، وغادي نضيف واحد شوية ديال البصله، وغادي نضيف واحد الربيطه ديال القزبر والمعدنوس كيف شفتوا معايا. صافي هنايا غادي ندير ديك البصله شرائح او هلاليات بهذه الطريقة هذه، وغادي نخليه مزيان بحال هكايا حتى يتشحر ليا مزيان داك الدجاج والبصله وداك الربيطه ديال المعدنوس اللي درت. وصافي عاد من بعد غادي نضيف واحد شوية ديال زيت الزيتون. انا غادي ندير غير زيت العود هو اللي غنصبيه، يعني ما غاديش ندير الزيت العادي. صافي هنا راه كيف شفتوا معايا، هنا راه كان مرة كنشحر هاد الدجاج، وكنحاول انني نقلبو مزيان حتى انه يدخل لي داك التوابل. بمعنى الدجاج ما غاديش نديرو في الفران، يعني خصو يتحمر ليا في الطنجره، يتحمر مزيان عاد نمرق عليه. صافي هنا كيف شفتوا معايا انا غنخليها يطيب ليا، وعندي واحد شوية ديال العدس، ودرت معاه واحد شوية ديال الفول. انا كتعجبني الرفيسه فيها الفول، يعني درت غير واحد شوية ديال الفول. كيف شفتوا معايا منقين مزيان ومغسولين، وخليتهم كيرطابوا في الماء باش انه داك الجلدة ديال العدس ما كتفسخش لينا، ما كتحيدش. صافي هنا غادي نخلي الدجاج كيطيب، وغادي نمشي نقي البصله. المهم راني شاركت معكم هاد الغديوه ديال اليوم في هاد البرد، يعني راه كتجي رائعة. صافي كيف شفتوا معايا هنا راه كندير داك الزيت الزيتون، كندير نديرو بحال هكا من الفوق. صافي وغادي نخليها طيب ليا مزيان هاد الدجاج، شوية الدجاج البلي شوية كيشد طيب. صافي كنخليه هنايا كيطيب، وكنمشي كنقي واحد 4 ديال الكركوبات هكا ديال البصله، تيكونوا كبارين شفتوهم هاد الحجم هذا، يعني غنسقي غير قصريه وحده هي اللي غادي نديرو يعني للغدا. صافي هنا راه خليته كيطيب بهاد الطريقة هذه، وعرفتي المسمن ما شاء الله، واحد المسمن يعني جا رائع ديال الرفيسه، كنديروه ورقة ورقة. ايوا هنا صافي من بعد راني هنا رميت العدس، رميته هو الاول على هداك الدجاج من بعد ما مرقت عليه واحد شوية، وغادي نضيف ليه هاد شرائح ديال البصله حتى هما اللي نقيتهم بهاد الطريقة، غادي نقادهم على هاد الطنجره هذه، وغادي ندير واحد شوية ديال الملحة ما كنتش دايراها على الدجاج بزاف. دابا غادي ندير واحد شوية الملحة على هاد البصله. صافي وغادي نسد على الطنجره ديالي ونخليه يطيب. صافي هنا راه طاب ليا وكنت طافية عليه، بغيت نوريه لكم. هنا المسمن بعد ما كنا مطيبينه يعني ورقة ورقة، كيجي المسمن رائع، كيجي بحال ديال البسطيله، كيجي بحال الورقة ديال البسطيله. صافي هنا راني بديت كنسخن في هاد الروا، وهنايا غادي نبداو نسقيو هكايا هاد الغديوه ديالنا ديال الرفيسه. صافي هنا راه فارت ضروري ما كنديرو تيفور هذاك المسمن ديال الرفيسه باش هكايا كيهبط. صافي هنا ملي غادي نبغي نسقي غادي نزيد واحد المعلقة ديال السمن في داك الروا، غادي نديرو هو الاخير باش كتبقى ديك الرائحة ديال السمن وداك الطعم ديال السمن. صافي هنا ماما راه بحال هكا كتفك هاد الرفيسه بحال هكا، هاد المسمن يعني كتحلو باش كيجي محلول ما يجيكمش معجن. يعني المهم حنا راه حنا مطيبينو، يعني حنايا الورقة كتكون مقارمشه عرفتي، كتكون مقرمله بحال الشكل ديال الشيبس. صافي هنا راه كتقاد فيه على القصريه هكا، غادي دير واحد الطبيصيل. ماما دائما عندها واحد العادة كدير شي طبيصيل كتحطو هكا ك réserve، كتقول لا جا شي حد ولا شي حاجة يلقى داك الطبيصيل محطوط. صافي هنايا حنا راه مجموعين كاملين، درنا واحد الطبيصيل حتى هوايا كدا يبقى هكا مسكل العشية ولا جا شي حد يبقى هكا ياخذو. صافي هنا راه كتقاد في هاد الرفيسه هادي، غادي نبداو نسكيو. ومن بعد راه هنا كيف قلت لكم زدت هذيك المعلقة ديال السمن على هذاك الروا، عرفتي كيجي رائع وكيجي واحد الرفيسه يعني يا سلام والله الا زوينة في هذا البرد. درناها في الدار عند ماما، يعني يا سلام والله العظيم الا كانت خاصانه ما شهيتكم فيها، سمحوا لينا. صافي هنا كيف شفتوا معايا راه كتسكي، بدات كتسكي هكايا كتحط في داك الدجاج البصله. شوفوا الروا ديالها عرفتي خاتر جواعر، يعني جات معلكه خلاوها الناس. ايوا من هنايا راه نخليكم الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم اللي عجبكم الفيديو، وخليوا لي واحد التعليق يكون زوين محفز، ونخليكم في امان الله ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية. ايوا شوفوا عرفتي رفيسه نيت ديال البرد. ايوا نخليكم البنات ان شاء الله الفيديوهات اللي جايين.